نعم. كباب الابيض شنو حكي؟ حجي، هاي لحمه بيض صغير، يعني صغير بالعمر. احنا ما نسلطه بماي حار، مطاعم السلطة بماي حار. طيب. احنا لا، لحمه صغيرة، مو كبير بالعمر. الكبير بالعمر يصير لحمته سوداء، اسود. الوسطاني يصير لحمته حمراء. لا، احنا ابيض. قصدك اللحم الغنم اللي يكون صغير. اها، الهرفي. الهرفي. بالضبط. يسمونه. لحم عجل صغير ولحم غنم صغير، مو كبير. وهذا الدليل، لا تريد موجود عندي لحم سوى جابوه. اهم شغله هاي الفترة هي مسالة اللحوم، والرجال كل اللحوم المستخدمها مقابلكم، وهذا هو شغله الصح. ولا نجيب لحم مجمد. باقي الناس يعني تعرف هذا لحم درجه اولى. اتحدى ابوك شو نجي تجيب هذا اللحم، اتحدى واحد والله، اي واحد بيهم. هذا النوع من الكباب اشتهر عندنا بالنجف باخر سنه، والى ناسه اللي تحب تاكل من هذا النوع اللي هو الكباب الابيض. والمطعم الوحيد اللي يشتغله بالنجف حسب ما اعتقد هو مطعم بركات الزهراء. هذا النوع من الكباب عبارة عن مي، مستحيل تقدر تكمشه بيدك، الشيش بيدك يذوب. ما مر علي كباب يكون ذايب بهذا الشكل. يمكن اطلع كباب جربته بحياتي هو هذا، ما كنت شيء. بالنهاية برأيي الشخصي لازم تمرون عليه وتجربون الكباب يمه. عنوانه ميتة، هذا العلوة مال النجف، هذا ياهو مقابلكم مطعم بركات الزهراء.